السلام عليكم حبابي وصحابي والناس د العرايش والناس المحبين ديال البحر. هذه اللحظة ديال الخروج ديال الزوارق للصيد وبغيت نشاركها معكم. هذه الدخلة ديال المرسى. دابا الزوارق اليوم الجمعة كيخرجوا الناس للصيد، هادو اللي عيباتوا في البحر، وغدا ان شاء الله الحوت ديالهم اللي عيتباع في الاسواق وفي المارشيات. الله يسهل عليهم.